سلام كميت صنحو كبرات تخطاتلت نلوم سون 23 مقابيت 2026 زتدالو حدش زيناتات حيزالكم قريب اللهو مكتتالكم يعدم فلما كان دبتاتو قدام سر ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ተማልና በአፋር ገይሽ ዘሃቦ መግለጽ ዘመልከተን ብዛዕባ ወገ ኢራን እስራኤልን አሜሪካን ጎራብታ ሀገራት ኢራን ዘለው ሓድሽ ትምዕባለታተን ዝብሉን ካልኢን ዝሕበር ዝርዝር ዜናታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ነቻናልና ሳብስክራይብ በመግባር ክሳብ መወዳእታ ክትከታተሉና በኽብሪ ንዕድመኩም ወገ ኢራን እስራኤልን አሜሪካን ጎራብታ ሀገራት ኢራን ብዝሓየለ መልኩ ኣብ ዝቀጸለሉ ናይ ኢራን ሓለቃ ፖሊስ ኢራን ኣብ ልዕሊ አሜሪካን እስራኤልን ተወስዶ ዘላ መከላኸለን መልሰ መጥቃዕትን ዝናኣድ ምዃኑ ብምግላጽ ኤሮጳ ገዛ ነብሳ ክትከላኸል ዘይትኽእል እንተደኣ ኮይና ኢራን ክትከላኸለላ ከም ትኽእል ብምግላጽ ሓጭጩ አሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ድሕሪ ዘካየድዎ መጥቃዕቲ ካብ ኢራን ዝረኸቦ ዓጸፌታ ገብረ መልሲ نمازن نايت كوينات كم زغير زحبرة حلقة إيروبيان نجريلاند مكلخال انتحاميقام ناب إيران وقعرو دابي صحافو كبل مجلاس اوان تحبيرو الله مبزحاتين هاكرات إيروبا أمريكا بلعلي جريلاند كتوستون زهاكانو توزيف تحورار كبلا كم زغالس وزفلت كوينو اتناي ترامب دفارو سانتاتوان أمونغ أمريكان إيروبان نوح صنح محزنة تابحتو ملكت كم زاتو يقلاز أمريكا بلعلي إيران تكايدو زلا وتهدرا سقمت كحجز أو إذا قربت لن هاجرات لعلى عسرا منبارن أتن هاجرات تابكينات إيران بوقع كسات فدليت كم زين برنوان زقلاس كوينو إيران مصابو حرمز دحر معصواجن بزحات كابتن هاجرات نتوسانة كم زخوننان أبقون أمريكا دو كبلا يرأي خمز اللهوان تقاليصو ايو از خمزيلن كولو بريزيدنت امريكا دونالد ترامب ايران وشت ساعات نمصابو حرمز تزي كفيتاتو ابلع حي الكتريك نايت هاجر عنا وتهدر متقعت كوسر مخانو افليتو منبارو يذكر ننا ايران حي الكتريك فصيمو زعنا متقعت كوسر مخانو زحبر ترامب مصابو حرمز ملو بملو كخفت تزي كيلو كوينات ايران نابكالي معرف كسغاغر مخانو ونغاليصيو إيران دحرت بترامب زوص مجلسي ملسا مجلس زوصات كويناني أمريكا متقعته أبلعلنا إيران حيل مبرهات مزقاتم أب حسير أوان أبلعلنا أمريكا مدبرات عنو متقعته كتفتصم مخانا ونقالي سالا أبزقز بسنك كوينات إيران بدرجة على منتخونا كابيد سلوات فاتيرو أبزلو الأوان توسخ عنو متقعتات نتكوينات ماليسو كم زقار دوان كحبارن كارلا بفلاينا إلكتريكن ساعات مأكلات مهرام نتهاوهو نابهلم زبالة شجر كأتوا كم زخال يحبار الله ات ببرزدان دونالد ترامب استوها بمجلستات أزيو حدا جنيا مخوانو زحبرو نا إيران من جتات نعلم ملوك كناو زخ المجلستات بدرجة عالم كخونان كم زلوان كم مجلس كم زي تقطعو يذكر نا أمريكا متقعت قبل علم صابو حرمز قدم 4 ساعات تنتزي تخفيتو حيلتات أمريكا نممنجو حيل إلكتريك إيران قدمت سو مخوانا زقل الزلون أمريكا مجلسي نتقنا قددا كما تسان حكوينات نفسهم تقام كأتوا كم زغلوان ناي تخباب من جتات يقلصو ات مجلستات اب حصير غزي ملسه متقعتك وهابلو مخانون إيران قبل علم أكلاي مبرأ زركبو مس أمريكا متأثراب زلوهم كلهم ناي تحت قرص ساعات حنا كم تفداتن كي منبارا وني نجار سالساي سومنو رغيس زلون ننا عالم كوناتات بقتا صلو مخانو زنغارو زلو ناي إيران كوينات حرغنيا گچت عالم مخانو كگلصن كارلو كندز زحل مماليسو معواي مغهارو ازيو اتحساساب غير وخم زلو يحبار نايتا امونغو امريكان ايران زكايد زلو كبيد متقعتات تركب عادي كين وان قداي خنا زلوا سعود عربن امارات عرب لمو متقعتات باليستيك ميسايل كم زعاغتا غليصان علوا أمريكا بلعلي إيران كتفتصم مخانات جلسو زلا دبدبات حال إلكتريك مستوستو إيران بلعلي سعود عرب إماراتن كالوت فلي متقعتات كم تفتصمن متقعتات ونتن ابتزاماد السلام صنحة هاجرات كل آفن زدفق كخون مخانوان كابتن هاجرات زوج صبصابات يحبر اتنا قلب هاجرات مس إيران صنحة ركبات أبحتو ملكت كأتون جميران كم زلواز قل زلو خوينو سمدنا إيران سعود عربا كم أبنات أب أسكاف كونتات وريدو خمزلون نا إيران بيسحفتات كاب سعود عرب كنقلو حبريتات محلاليفو كم زلوان يحبار الله بريزيدنت دونالد ترامب نا 48 ساعات عدل كهبن كالله لعلي 300 نقد الندادة زم حلالفلو مصابو كخفت عن قريتو بقيسو خمزلوان يحبار يو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أبتر سوشيال بعسران حدا مقابي تابزهابو مجلسي إيران كساب 23 مقابيت نتقلب بريزيدنت أمريكا كتمالة جزي تواهي واكم زلك حبرن كارلا نتتقلب انت زي فسيما
ቅድሚ ሕጂ ሪኣቶ ዘይተፈለጥ ዕንወት ከጋጥማ ምዃኑ ምግላጹ ኣዝዩ ኣሰካፊ ምዃኑ ምንጭታት ይገልጹ። ኢራን ከም ግብረ መልሳ ኣብ መላእ ዞባ ወሽመጥ ዓረብ ዝርከቡ ምስ ኣሜሪካ ምትእሳር ዘለዎም ናይ ፀዓት ቦታታት ዕላማ ክትገብር ምዃና ጠንቂቓ ከም ዘላን እቲ ኩነታት ንመላእ ማእከላይ ምብራቕ ዘባርዕ ምዃኑ ክግለጽ ጸኒሑ እዩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ርእሰ ከተማ ኢራን ቴህራን ሓድሽ ማዕበል መጥቃዕቲ ከም ዝጀመረት ኣፈኛ ሰራዊት እቲ ሃገር ሓቢሩ። ኢራን እውን ብወገና ኣብ ልዕሊ እስራኤል ጥራይ ዘይኮነ ኣብ ልዕሊ ናይ ኣሜሪካን ዓዲ እንግሊዝን መደበራት መጥቃዕቲ ምክያዳ ዝሕበር ክኸውን እንከሎ ዲያጎ ጋርሲያ ዝተባህለ ደሴት ኣብ ዝርከብ መደበር ክልቲአን ሃገራት ከቢድ ደብዳባት ከም ዘካየደት እውን ተገሊጹሎ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ኤርትራውያን ኣብ መጻቦ ሕርሙዝ ተዓጽዮም ከም ዘለው ይግለጽ ኣሎ። ኤርትራውያን ባሕረኛታት ኣብቲ ብርክት ዝበላ መራኸብ ተዓጽዮሙሉ ዘለው ናይ ዓረብ ወሽመጥ ተዓጽዮም ከም ዘለው ይግለጽ ኣሎ። ኢራን መጻቦ ሕርሙዝ ብሰንኪ ምዕጻዋ በቲ መጻቦ ክሓልፋ ዘሸገሮም ኣማኢት ባሕረኛታት ኣብቲ ወሽመጥ ከም ዝርከቦን ካብቲ ናይ ኢራን መጥቃዕቲ ንህይወቶም ብምስጋእ ክበገሱ ከም ዘይከኣልዎን ምንጭታት ናይቲ ከባቢ ይገልጹ። ኣብ 28 ለካቲት ኩናት ኢራን ካብ ዝጅመራት ሒዙ 20 መራኸብ መጻቦ ሕርሙዝ ክሓልፋ ኣብ ዝፈተናሉ ግዜ ተሃሪመን ምቅጻለን እውን ብተወሳኺ ይሕበር። بخالي زينا مرحة أمريكان عباي بريطانيان أب أقداسنة مخفات مصابو حرمز كم تسمامو تقاليسو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامبن قدام سر عباي بريطانيان كاري ستارمر بزعبا قجت مأكلا مبرا أبز قبرون تليفون ذاتا نت بإيران تعاقيتو زلو مصابو حرمز كخفت عرلاينا تسمامي عام كدمي سلسة سمون مس إيران أبكينات سنحات أمريكا نتاب عالم أبزلو صعوغات مسمر مراقب حدا زخوانا مصابو هرمز إيران مسعاد صوتو بزي مخنيات دماء أبتخاب زقبر مراقب بتسان حامشتا مئتاو كمزنا كاب استقالت ألو مسمرحة إيروبات الزاتا كمزلا يذكر قدام سر ኢትዮጵያ አብይ አህመድ አፋር ክትምልስ ወዘይ ከአልኩም በሐባር ከንመልሲና ከበል ተዛሪቦ ቀዳም ስር ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ትማል አብ ዓፋር ተረኺቦ አብ ዓፋር ፓርላማ ጃብ ዘመረቀሎ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ብዛዕባ ውግ ኢራን ኣብ ልዕሊ ነዳድን ድኩዕን ሃገሩ ዘብጽሖ ዕንወትን ጉድኣትን ዝሓበረ ኮይኑ ብዛዕባ ነዚ ተጻዊርካ ብልምዓትን ዕብየትን ከመይ ከተረጋግጽ ከም ትኽእል ዝርዝር መግለጺ ሂቦ አብይ ኣብ መወዳእታ መግለጺው ዓፋር በረከትና ኢትዮጵያዩ ዓፋርና ኢትዮጵያ ሓላዊው ብዙሕ ሂብኩምና ኣለኹም ብዙሕ ጌርኩም ኣለኹም ነዚ ከዓ ኣነን ኢትዮጵያ ነምስክነኩም ኢና ዝበለ ኮይኖም ዝተረፈን ዘይከኣልኩሞን ከዓ ብሓባር ክንምልሶ ኢና ክብል ናብ ኤርትራን ዓሰብን ዘቐንዐ መግለጺ ሂቡ ኣብ ከተማ ኣንትወርፐን ኦፍራንድ 35 ዝርከብ ናይ ሓበሻ ድኳን ሓበሻ ስቶር ከምቲ ልሙድ በአካል በመምጻእ ወይ እውን بمجد ويب سايت نحبشة store.be كمون بتليفون بمدوال كل عينتنا حبشة نبرد كتوزنات خلو كاب عد زمتة طريطاف بربرة شرو بون قولن كالن كمون بتصباقون دلدالون موادر تزيب اللو موغوغو روكبت فناجلين جبناتاتن بتوساخون نايكلتي وصوتا ناي حبشة غداونتي ماسز تراي نناي حبشة قربتن صغرن زخون ناي قربت كوسمتيكسن كمون ناي صغر قبعاتاتن شامبوتاتن بأكل أبدوكانا بممتع ويون بمجد ويب سايتنا حبشة store.be كمون بغطر تليفون بلاس 32 46 58 51 6 كلتا بمدوال كل عينتنا حبشة نبرد كتأزوزنا تقولوا حبشة ستور كتما أنتوربن أوفرانس 35 بلجيوم قطر تليفون بلاس 32 46 58 51 6 كلتا أب كتما أنتوربن أوفرانس 35 زركب ناي حبشة دكوان حبشة ستور كم تلمود بأكل بممتع ويون بمجد ويب سايت حبشة store.be كمون بتليفون بمدوال كل عينتنا حبشة نبرد كتوزنات خلو كاب عد زمتة طريطاف بربرة شرو بون قولن كالن كمون بتصباقون دلدالون موادر تزيب اللو موغوغو روكبت فناجلين جبناتاتن بتوساخون نايكلتي وصوتا ناي حبشة غداونتي ماسز تراي نناي حبشة قربتن صغرن زخون ناي قربت كوسمتيكسن كمون ناي صغر قبعاتاتن شامبوتاتن بأكل أبدوكانا بممتع ويون بمجد ويب سايتنا حبشة store.be كمون بغطر تليفون بلاس 32 46 58 51 6 كلتا بمدوال كل عينتنا حبشة نبرد كتأزوزنا تقولوا حبشة ستور كتما أنتوربن أوفرانس 35 بلجيوم قطر تليفون
ፕላስ 32 46 58 51 62 ኣብ ከተማ ኣንትወርፐን ኦፍራንድ ስትራት 35 ዝርከብ ናይ ሓበሻ ድኳን ሓበሻ ስቶር ከምቲ ልሙድ ብኣካል ብምምጻእ ወይ እውን ብመገዲ ዌብሳይት ሓበሻ ስቶር ቢኢ ከምኡ እውን ብቴሌፎን ብምድዋል ኩሉ ዓይነት ናይ ሓበሻ ንብረት ክትእዙዝና ትኽእሉ። ካብ ዓዲ ዝመጸ ጽሩይ ጣፍ፣ በርበረ፣ ሽሮ፣ ቡን፣ ቆሎን ካልእን ከምኡ እውን ብጽባቕን ድልዳልኡን መዋዳድርቲ ዘይብሉ መጎጎ፣ ሮኮበት፣ ፈናጅልን ጀበናታትን ብተወሳኹን ናይ ክልቲኡ ጾታ ናይ ሓበሻ ክዳውንቲ ማእሲ ዝጥራይ ንናይ ሓበሻ ቆርበትን ጸጉርን ዝኸውን ናይ ቆርበት ኮስሜቲክስን ከምኡውን ናይ ጸጉሪ ቅብኣታትን ሻምቦታትን ብኣካል ኣብ ድኳንና ብምምጻእ ወይ እውን ብመገዲ ዌብሳይትና ሓበሻ ስቶር ቢኢ ከምኡውን ብቁፅሪ ቴሌፎን ፕላስ 32 46 58 51 62 ብምድዋል ኩሉ ዓይነት ናይ ሓበሻ ንብረት ክትእዙዝና ትኽእሉ። ሓበሻ ስቶር ከተማ ኣንትወርፐን ኦፍራንስ ስትራት 35 ቤልጅዮም ቁጥሪ ቴሌፎን ፕላስ 32 46 58 51 62